اختي عملوا لها صدمات كهرباء بيأثر على الجنين في الشهر الأول، معناتها مو مشكلة خواج انقباض عندها تسرع، سموها تسرع غير بطيني، تسرع فوق بطيني أو عدم أو رجفان أذيني، معناتها في هذا بسبب عصب غير طبيعي موجود في القلب يعني. تأثر يعني تحتاج صدمة كهربائية. لا ما بتأثر صدمات كهرباء بالصدر، ما لها علاقة، ما بتأثر على الجنين، لا طبعا بيغطوا لها الجنين، يعني بيغطوا لها الجنين لما بيعملوا هالشيء، يعني معناتها صار في حالة يعني